جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها. Président de la Fédération tunisienne des agences de voyage, Monsieur le Président du Conseil d'affaires tuniso-hongrois, Monsieur le Président régional de la Fédération tunisienne de l'hôtellerie, Monsieur l'ambassadeur de Hongrie en Tunisie, Monsieur Hervé Balint, président de l'Association hongroise des agences de voyage, Messieurs les présidents des fédérations professionnelles du tourisme, Messieurs les hôteliers et agents de voyage présents, Mesdames et Messieurs, chers invités. Je voudrais tout d'abord vous souhaiter la bienvenue en Tunisie et plus particulièrement à Sousse, et de vous dire que nous sommes sincèrement heureux de vous recevoir parmi nous. Nous apprécions hautement, Monsieur le Président, votre décision d'organiser le séminaire annuel de votre association dans notre pays. هذايا اجتماع هذايا مهم برشا، على خاطر هذوما وكالات الاسفار المجريه لاول مرة يعملوا الاجتماع نتاعهم السنوي خارج المجر، واختاروا باش يعملوه في تونس. هذه رسالة مهمة للسياح، للعالم، لبلادهم هما ساعة المجر وللبلدان الأوروبيين، اللي تونس في أمان، والمشاكل الإرهابية والهذوما يمسوا الجهة الكل ويمسوا أوروبا، وماهيش باش توقف السياحة، بالعكس باش تكمل تتطور السياحة كما هي ماشية في نفس الثنية معناها. الاول وفد روسي وفي انتظار وصول وفود اخرى. عاد برشا وفود روسية جاوا معناها. لا. ثم امل في الوجهة نتاع اوروبا الشرقيه. ثم امل في اوروبا الشرقيه، ثم عقود تمضاو بين وكالات الاسفار وبين اصحاب النزل التوانسه، وكالات اسفار روسية من المجر ومن بلدان اخرى زاد قاعدين يجيو، بداو يجيو الجربه، وتوا من البارح اول طيارة جات من مستير، حتى الصينيين بداو يجيو بصفة اخرى، معناها des voyages organisés، معناها des circuits، مش يجيو كان لتونس، يجيو بلدان اخرين في اوروبا ويتعداو لتونس. donc ان شاء الله هذه مبادره خير. التوجه نحو اوروبا الشرقيه، وحنا ركزنا عام 2016 على سياحة الجوار وعلى السياحة الداخلية وسياحه اوروبا الشرقية زاد. فماش اتفاقية قاعدة باش تدرسوا فيها مثلا جانب المجري والتونسي؟ هما المجريين كانوا يجيوا لتونس بمعدل 10,000 12,000 في العام، ان شاء الله الرقم هذايا يتطور. الجامعة المجريه لوكالات الاسفار والمتعهدي رحلات المجريين، sur invitation من الجامعة التونسية لوكالات الاسفار ووزارة السياحة والديوان، جاوا باش يعقدوا المؤتمر نتاعهم لاول مرة خارج المجر، باش يكون عندنا ضياف هنا في سوسة على مده 3 ايام، جاوا البارح ويغادرونا هالحد. بطبيعة الحال هذا اكثر من 80 وكيل اسفار متعهد رحلات جاوا، هذايا ما ينجم يكون كان حافز ودافع خير للعلاقات معنا ما بين البلدين، وكذلك زاد يدفع ال flux touristique، معنا السياح اللي يجيو من المجر لتونس. صحيح العدد نتاعهم يكون نقص مؤخرا في السنين الاخرى، لكن ممكن ياسر انه يرجع ونجموا نفوتوا 50,000، وهذا هو يلزمنا على كل سوق نحدوا des objectifs en milliers de personnes، en milliers de touristes، باش نرجعوا العجلة الدور نتاع السياحة في تونس. علاش ينقص؟ طبيعي جدا باش ينقص نظرا للظروف اللي تعدينا بها بعد الثوره. الساعة المشاكل الكل خلاتهم ياخذوا احتياطاتهم شويه، ينتظروا شوفوا هالبلاد مش تركح ولا، ومن بعد صار كما تعرف في 2015 الضربات الارهابية اثرت زاده. كذلك ما فماش ال lien نتاع الخط الجوي المباشر، قعدنا ديما بالشارتر ويقعد حاجة باهيه، لكن ان شاء الله توا فما سعي ان شاء الله مع ال pavillon national باش نحاولوا نعملوا خط جوي مباشر ينجم يزيد يدفع بال mouvement touristique، بال flux touristique ما بين البلدين. جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها.